همبرغر اللي كنت داير به هذا في pizzeria صنع كيفي شرشال، بسم الله ما شاء الله، كانوا مهبلين عليه الناس بزاف كانوا يحبوا ياكلوا هذا الهمبرغر. نعطيكم التفاصيل واحدة بواحدة ان شاء الله. ما فيه والو، همبرغر حاجة سهلة. نجيبو شوية بصل نقطعوه قطع صغيرة كيما راكم تشوفوا، شرائح تكون رقيقه ماشي تكون خشينه بزاف. نديرو في مقله، نديرو شوية زيت، شوية بصل، شوية زبده، نحطو هذاك البصل هذاك يتحمر واحد شوية، نغطيوه نخليوه يطلق هذيك الكراميل تاعو هذاك. bien sûr نديرو له شوية ملح، شوية فلفل، وشوية انا نحب ندير بابريكا، ما نحبش ندير الفلفل الاحمر، انا نحب ندير بابريكا لانها تكون ناشفة ما فيهاش هذيك الزيت هذيك. هنا نروحو نخدمو la sauce spéciale كنت نديرها في هذيك باش يجي l'hamburger هذاك يجي بنين. كنت ندي ال cornichon هكايا نقطعو قطع صغيرة حتى نفتو مليح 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 مليح. نجيبو طبيسيه صغيرة نحطوه فيه لداخل. نديرو، نعاود نقولكم بلي البابريكا انا نفضل البابريكا على الفلفل الاحمر، من بعد نقولكم علاش. نديرو بابريكا، نديرو شوية مايونيز، شوية خردل، شوية كاتشوب. لهنا انايا الوصفة السرية اللي كنت ندير فيها اللبن، دوكا كل واحد كيفاش يحب، كاين يحب يدير اللبن، كاين يحب يدير ياورت تاع ريجيم هذاك تاع 3500 ولا 5000 ما شحال يدير. المهم نكملو la recette تاعنا. لهنا جبنا شوية bien sûr طوماطيش بالشلاضه، معروفين في l'hamburger، toujours طوماطيش الشلاضه يتمشاو في l'hamburger. نحطوهم نقطعوهم هكذا des tranches صغار، شلاضه نقوها bien sûr نغسلوها، ونجيبو ال viande hachée تاعنا نديرو له شوية ملح شوية فلفل، ونديروها بالطريقة كيما راكم تشوفوا، طريقه سهلة. نجيبو، انا نحب نديرها بطريقة باش ما يلصقليش ال viande hachée تاعي في المقله تاعي. نجيب شوية papier cuisson نديرو من الفوق ونابوي عليه واحد شوية باش يتبلاطا هكذايا. نقول لكم علاش باش يتبلاطا، لان لهنايا باش ندير له slices تاعي. انا نحب la viande hachée تكون des slices، يكون فيها slices من فوق وطيب ب slices هذيك فيها، en même temps تطلق البنه، en même temps هذاك الفرماج يطلق الزيت تاعو. انا لهنا جبت l'hamburger تاعي، شوف طريقه التقطيع كي يكون هكذايا بالدوران ما يخليش هذاك الاعوجاج هذاك يكون معوج، l'hamburger تاعك يجي هابط ولا يجي طالع. جبت la sauce العجيبة تاعي اللي نحبها، نحب نديرها بزاف، حطيتها في البداية. جبت morceau تاع اللحم اللي كنت طيبته مع هذاك ال slice هذاك، bien sûr شلاضه وطوماطيش هذو لازم في l'hamburger. انا جبت لهنايا شوية مايونيز شوية، عاودت جبت la deuxième tranche تاع اللحم تاعي، درت هذاك البصل اللي كنا قليناه من قبل، نديرو شوية les sauces وكا كل واحد كيفاش يدير. انا درت حبه slice من الفوق، النتيجة خرجت ما شاء الله، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا انا درت هاد خمسة ولا ستة، مش عارف شحال درت ثما. طريقة هايلة وسهلة، صح تكلف شوية بصح يخرج واحد l'hamburger بسم الله ما شاء الله. دعموني في la page كيما راكم تشوفوا، la page تاعي هذه هي. انا في الاول قلت لكم باللي la pizzeria سناكي اللي كنت نخدم فيها، بسم الله ما شاء الله، هذه هي اللي راهي تبان على الصورة لهنايا، juste en face la placette تاع الشرشال، الشجور الهبطه تاع ال port، هذاك ال port اللي راه يبان من تحت. قلت لكم بسم الله ما شاء الله. دوك نعطيكم المنيو، دوك تشوفوا المنيو تاعو. la pizzeria سناكي فيها service ما شاء الله، ماكله الله يبارك، والحاجة اللي مهمة هي الاسعار، اسعار في متناول الجميع، وعندهم كل شيء، يخدموا les poutines، les hamburgers، les cheese، les pizzas، les plats، كل شيء. في الاخير ما عندي غير نقول لكم بقاو على خير، واذا عجبتكم الوصفة عاودوا لها.